أنا كنت وحيدة، ما عندي إلا أختي لولوة. انا بروح البيت الحين، تعطوني الخبر بالموافقه، يا انتي يا هي. ونقطة ضعف أمي بخنق خالتي لولوة. هذا بخنق خالتك لولوة اللي ما تهنت بشبابها. ويقول ان حرمتي شيخه طالق. غنيمة خيرها على أهل الفريج كله، هي وأبوها. انا نقيتك من بد القلاليف اللي بيروحون الهند. يعلم الله لو صار للبنت شيء، ترى هذا آخر شيء بيني وبينك. أبي ربي يسامحني وأبيك انت تسامحيني. بنتك ماتت يدان. شلون كانت علاقة عمك بسعود مع يدي؟ انت بحسبة الوالد، انت ابوي. هذا الغالي راح يمه. هلا محقان، شلونك؟ غنيمة اللي صار لها من 20 سنة مو راضية تنسى اللي فات. أنا ما كذبت يا بدرية. اللي عوفك عوفيه. الزم حدودك.